طبعا رغم الامطار اللي صايرة بالموصل، اليوم راح ناخذكم جولة الى منطقة حمام العليل ونشوف الاجواء هناك. خليكم ويانا. طبعا هنا حضرت العلاقة مالتي، شوفوا بيها شغلات، واجا صديقنا وهنا صورت شوية الطريق، تعرفونها ان شاء الله. هسه وصلنا حمام العليل، راح نفوت جوا ونشوف شاكو شماكو. طبعا هنا وصلنا المكان والجو كان كلش حلو، بنفس الوقت بارد ومطر. هنا عندهم شغلات صابون، بالاضافة اللي هي الطاسات، وهذا البطل ما ادري شنو يخلي على الجسم، يعني يروح الحب وللشعر ايضا هاي الشغلات. هنا فتنا على اللوكلات، طبعا كان شكله كلش مرتب. هنا الحمام من الداخل، شوف الاجواء ايش قد حلوة ومرتبة، والبي مرض الله يبعدنا عنكم يشفى. شوف هنا اني بالمية وجاي عندي شعراتي وهاي الشكلات، وبعدين هنا واحد ساعد الثاني، واحد دلك الثاني. شوف طبعا هنا الخطوات الأخيرة مثل ما بتشوفوا. أتمنى تسوون متابعة وإعجاب. شكرا.